أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الذين يذكرون واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من وما للظالمين من أنصار لا والله ولله الحمد أكبر
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد العميد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد العميد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما صدق الله